تأخير ولا مقدمات، رح أعلن عن ترتيب المشتركين الثمانية بالبرايم التاسع. بنقول ألف مبروك لمحمود تركي يلي احتل المرتبة الأولى و28 نقطة. بالمرتبة الثانية كانت من نصيب الثنائي محمد فعاني وعلي منصور مع 25 نقطة. أما مروة الصباحي فاحتلت المرتبة الثالثة وجمعت 24 نقطة. محمد علي من نصيبه كان المرتبة الرابعة و22 نقطة. مينا نادر احتل المرتبة الخامسة وجمع 21 نقطة. أما بالمرتبة السادسة فاحتل الياس منصور و20 نقطة. أما يلي احتلوا آخر مرتبتين فهن علي عبد المنعم مع 19 نقطة وأيمن حموي مع 14 نقطة. هيك بيكونوا بمنطقة الخطر الشديد، وبعد وقت قصير منشوفهم بامتحان بالتمثيل الكوميدي الارتجالي، واللجنة بتقرر بأغلبية صوت أو صوتين مين بيناتهم بغادر البرنامج. أما الثنائي اللبناني محمد وعلي يلي احتل المرتبة الأولى بالبرايم الثامن ومتصدر الترتيب بالبرايم السابع مينا نادر، فكان عندهم مواجهة قاسية خارج المسرح تخللها إطلاق نار، وإذا مش مصدقين هلأ بتتأكدوا بعيونكم. بدل ما توصل رسالة واحدة للمشترك الفائز بالمرتبة الأولى، هالمرة وصلت رسالتين، لكن لمين؟ بتاع كل أسبوع. لأنكما ثنائي مميز، ولأنكما حللتما في المركز الأول في البرايم الثامن إلى مينا نادر في البرايم السابع تصدرت الترتيب، فأنتما مدعوان لخوض تحدي شيق وحماسي بعيدا عن إطار التمثيل الكوميدي. أنت مينا مدعو لمواجهة مع الثنائي اللبناني في مكان يحدد لاحقا. بس شو هي المفاجأة؟ كان لازم يقولوا لنا. وصل مينا والثنائي محمد وعلي على ميدان التحدي يلي هو مكان مجهز للعبة البين بول. أنا جيت الأول. عندك انشورنس يا مينا؟ خلص الانشورنس بتاعي. ثلاثة رح تلعبوا وحدكم؟ بس هيدا التحدي بيحتاج لتكوين فريقين، وكل فريق لازم يكون مؤلف من 4 أشخاص. يا شباب تفضلوا معنا. والمفاجأة وقت وصلوا بعض المشتركين حتى يكتملوا الفريقين ويبدأ التحدي. مروة الياس. مينا اختار 3 أشخاص، محمد علي، مروة الصباحي وعلي عبد المنعم، وسوا شكلوا الفريق الأحمر. والثنائي اللبناني اختار شخصين، محمد تركي والياس منصور، وشكلوا الفريق الأزرق. وبدأ التحدي بين الفريقين بتركيز تكتيكي. أول تحدي كان إنه بدنا ناخد العلم اللي بالنص أو نوديه على منطقتنا على البيس تاعولنا. وبهيك تحديات في رابح وفي خاسر. في الأول علي جري خد العلم، بس يا عيني وهو راجع اتصاب، فاللي بيتصاب بيطلع بره، فأنا كنت قريب منه شوية فقمت رايح خدت العلم ورجعت بيه. الحمد لله كسبنا أول واحدة. انتهت معركة وما انتهت الحرب. تاني مهمة كانت فكرة إن احنا ناخد العلم بتاعنا نحطه في البيت عندهم. هجمت وبدي اخده هيك، اكلت طلقه بوشي وطلقه بكتفي وطلعت اول واحد، ما لحقت حتى اقوص ولا طرد. الفريق بتاعي كسب الحمد لله. وبدأت الجولة الثالثة والأخيرة يلي بيحتاج فيها الفوز لمزيد من الدقة والتركيز. احنا انا في فريق مش دموي، معايا مروة وعلي وميزو وناس قلبها ابيض والله. فهي الجوله اللي انا بدعت فيها ما خليت مطرح فت فيه، انا قتلت الاربعه وفرمتهم كثير، انبسطنا ربحنا الثالثه. 2-1 احلى من 3-0. هيك انتهى يوم التحدي على مسرح المعارك المسلية بين الثنائي اللبناني محمد علي ومينا نادر من مصر. فعلا الواحد بقى اللي هو نفسه يطلع توب 1 وتوب 1 وتوب 1 عشان يخرج، بس اهم حاجه يبقى معاه اصحاب، دي اهم حاجه يعني. الجو كان كتير حلو بعقد لدرجة انك تندمج باللعبة، فقوصنا وكترنا قد ما كان في ستريس. اول ما شفت محمد فعال واقف قدامي جيت اضربه، راح هو قايل لي سيبا والحمد لله ساب. لكن التحديات بالبرنامج مستمرة حتى يحافظوا الشباب على مكانهم بذا كوميدي نجم الكوميديا.